أبو النون. يا هلا. أغلى نعمة في الدنيا إيش هي؟ أغلى نعمة في الدنيا؟ أيوة. طيب أنا أقول لك إيش هي أغلى نعمة في الدنيا. يلا نسمع. تمنى إبراهيم أن يكون أباه مسلما. يا سلام. وتمنى نوح أن يكون ابنه مسلما. يا الله. وتمنى محمد صلى الله عليه وسلم أن يسلم عمه، لكن الله أبى وجعلني وجعلك مسلما دون سؤال. صحيح. وأعطانا ما لم يعطه إبراهيم في أبيه، ونوح في ابنه، ومحمد صلى الله عليه وسلم في عمه. صحيح. يقول الله في كتابه العزيز: وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. الحمد لله دائما وأبدا على تمام النعم، وبالشكر تدوم النعم، فالحمد لله. يعطيكم العافية.